بكم. المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على القائمة وين شفنا كيفاش الناس حنا نعرفوهم في الفيسبوك، نعرفوهم وين راهم داخلين عليها. ما تنتقدوش جمال بالماضي، كاش اللي يهدر على جمال بالماضي. الناس هضر، الناس القائمة، الناس بارطاجات قائمة، الناس كاع هاضره مليح في القائمة، كاع اللي شفت انا بارطاجيت فانيك الناس داخله هاضره مليح، قال لك قائمة مليحة، واحد يقول لك خاص بن طالب، واحد يقول لك اودي غلام، واحد حنا الله يسهل. هذه كما يقول لك هو يتحمل المسؤولية تاعو، بصح باقي تبقى تشوف ناس كيفاش هادو صحفيين نعرفوهم، راهم كاينين صحفيين دخلوا في وسط الشعب، كانوا من القنوات ومي فقنا بهم في القنوات، راحوا داروا لي فيسبوك ودخلوا في وسط الشعب، يضرب منا ويصحح منا، يضرب من ويصحح من. صحافي انا هدرت معاك قلت له حشم على روحك، حشم على روحك منا، ولازم بن طالب، وين راه بن طالب، وين راه منا، وين راه غلام، وين راه منا. اباك تعيط له حشم، قلت له صايك، ها صايك، قلت له وفي ال page ملي تقول باللي قائمة مثاليه، قائمة استدعاء مثالي، قلت له عندك راك تقول استدعاء مثالي، جاي منا تكومونتي تقول باللي وين راه بن طالب وين راه، علاه عيب عليكم، علاه ديروا ذي الفتنة، علاه ما كاش اللي يهدر. والله لا جماعة نهضروا كاع الناس، كاع الناس قال لك يا ودي هو راه عارف، سبحان الله خليه هو راه عارف، هو راه يخدم، هو قال لك انا نديك لكاس العالم، اسكت راه حنايا نروحوا لكاس العالم يا خويا نسكتوا. عندنا deux parties لهنا، عندنا deux parties غادي نلعبوا مع نيجيريا ولا نلعبوا مع المكسيك، صحيح نلعبوا معاهم وان شاء الله نربحوا، وتعاود تولي ديك الثقة، وتعاود تولي ان شاء الله بربي وكلش، نعاودوا نكسبوا ديك الثقة، ديك كيما يقول لك الثقافة تاع الفوز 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 الفوز. وصايك عليكم طايحين زعما تدافعوا على جمال بالماضي ولا الشعب راه انتوما على بالك باللي هذا. شوف نقول لكم كلمة، هذا الصحافة مي تهدر معاه، مي تفيق به تكومونتيلو يعايرك، يقول لك تستوى المستوى اللي عندك، هذا صحافي يقول لك تستوى. نقول لكم كلمة، الصحافة تاعنا هنايا بحبه ميلفاي وقرعه ليمونات يقلب المبادئ، وإلا عندهم مبادئ، إلا كان عندهم قبل مبادئ ما نعرف، والله لا قرعه ليمونات حبه ميلفاي يقلب المبادئ تاعه. هادو زاتشي اللي قرا حساباتهم، زاتشي نهار اللي جا قرا حسابات، عرف كيفاش ينشع الصحافة، وين داهم لعبوا، داهم للبرازيل، داهم معظم تاع الصحافة راهم يشوفوا فينا ولا على بال، داهم كاع، داهم قلت لك البرازيل، للروس، coupe du monde 2018، واللي كان هارب له شراه في مصر، اللي كانوا هاربين له زاد شراهم في مصر. هذه هي دا يدافعوا على زاتشي، ينوضوا البلبلة بالماضي. بالماضي ما كاش اللي يهدر عليه، بالماضي كاع الشعب معاه، ما كاش اللي يهدر على بالماضي. شكون اللي يهدر على بالماضي؟ ما كاش. شكون اللي ينتقد؟ ما كاش. حنا جينا صحفيين tellement ما راهمش يهضروا، فاقوا بيهم ما ينجموش يبانوا في التلفزيون، دروك دايرين شام داير لك الصفحة تاعو رسمية، تسيب تصويرته ومليها داخل بتصويره تاع مرا، تسيبو داخل بتصويره تاع مرا، داير تصويره تاع مرا، اسم تاع مرا، ايا ويكومونتي يعاير جمال بالماضي على ما يجيبش بالماضي. على بالك واحد انا عارفك يعني زي ما تقول هذاك طارق، هذاك عادل، هذاك اسمه طارق عادل وقيله. مين رسلت له message قلت له حشم على روحك، قال لي تشتا ولا المستوى اللي عندك، راك تشوف كيفاش. قلت له مستوى تاع حبه ميلفاي وقرعه ليمونات اللي تدوركم، حبه ميلفاي وقرعه ليمونات، مي تغبنهم يقول لك شتا ولا مستوى، ما يردش. وشت واحد داخل فاني قال له رد عليه، قال له رد عليه، شتا قال لك هذاك مشكور، واحد شتو مكومونتي قال له رد عليه، قال له رد عليه شتا السؤال تاعه. مي قلت له ودي حشم، قلت له راك داير page ملي راك تعاير في بالماضي، ومنا راك لاعبه تقول باللي الشعب الناس اللي راهم يعايروا في بالماضي، بالماضي قائمة مستوية وقائمة منا، احنا ما كاش يهدر قائمة، شكون يهدر؟ اي باغيين تلموها هكا الغاشي على رواحكم وصايك، هذا ما كان قائمة. احنا نهار الجمعة نلعبوا. ونزيدو 4 ايام من بعد، 9، 10، 11، 12، 13، 5 ايام من بعد نلعبوا و ça y est، والناس تروح للاندية تاعها، والشعب الجزائري يشوف التقييم فانيك. الشعب الجزائري فانيك يعرف يقيم. هذه وما كورونا ولا les équipes، المنتخبات كانوا حابسين علينا وعليهم، علينا نيجيريا كاع، علينا وعليهم. كاش المستوى مستوى، اللي راه خادم يربح واللي ما خدمش يخسر. هذه هي. شد كمال مهوي داخل compte واحد اخر، شي يقول لهم: ما تنساوش باللي جمال بالماضي مدرب عالمي اللي راكم طايحين عليه. شكون اللي طايح؟ برحمة الوالدين، الا شفتو كاش حاجة ولا ديروها، قولوا بلي هو لا راه طايح. ما كاش لا طايح. علاش راكم ديروا في هذه البلبلة؟ والله ما فهمناكم يا جماعه، والله العظيم لا عيب عليكم ديروا في فتنه. جمال بالماضي وقال لكم روات في باري نركب في طاكسي خالصه، ندخل restaurant خالصه. قال لك ما فهمتش، قال لك والله ما فهمت، قال لك ما فهمتش، قال لك كلش خالص، وين ما ندور كلش خالص، غير نتوما برك راكم زايدين فيها. وما حنا قائمه، حنا كنا نقولوا بلي فيها بن طالب، فيها غول، ما كاشي. هو يتحمل المسؤولية تاعو، هو يتحمل المسؤولية تاعو، هو راه يشوف، هو يتحمل المسؤولية تاعو كامله. هذه هي. انا نعرف حنايا الاتحادية هذه انا يفرشوا الذهب ما نستعرفش بهم. الاتحادية هذه يفرشوا الذهب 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 وما نعترفش بهم، خاطش على بالي بلي هذه القائمة كانت في 3 ايام، خرجتها اليوم الاتحادية في طوع تقلب بها الراي العام على الجمعية اللي داروها البارح، داروها اليوم. الجمعية اللي داروها تقلبها في 3 ايام، القائمة واجده، قاضي ماضي كلش، اي في 3 ايام واجدة. هذه الاتحادية اللي لم تستطع جلب فيزا للاعبين تاعها، لم تستطيع جلب فيزا لل staff technique، staff الطاقم الطبي. شفت واحد قال لي انت تكذب علي، انا قلت لك باللي الاتحادية ما جابتش، تدخلت الدولة ما جابت لهم، الاتحادية ما جابتش، ما جابوش. انا ملي قلت لك باللي ما جابوش، الدولة هي اللي دخلت، السلطة العليا دخلت مع السفارة بالخف. هذه هي. واللي passeport راه في بير مراد رئيس المحكمة تاع بير مراد رئيس، يروح بماك يروح يهدر على ال passeport تاعه. عيب صاحبي. حنا المهم قائمة نديرو كيما دايرين الناس، كم دايرين مغاربة منا، الناس ما هدرت ما والو، خاطش علاه راهي كورونا راهي منا، ما كاش اللي يهدر، ما كاش اللي يهدر. واحد هذاك كسموه غادي يخدم في قناة الهداف، شا كاتب لهم؟ قال لهم انا مصدوم من بن قبله، ومليها مكومونتي على روحو ب compte واحد اخر، قال له بن قبله جا مقبل. يا ودي انت راكم كومونتي، انا نعرفكم، انا باقي انا راكم خالعيني، والله راكم خالعيني، والله الله يهديكم يا الصحافة تاع حبه ميلفي وقرعه ليمونات، الله يهديكم. هذه اللي نقول لك الله يهديكم، هذه اللي نقولها لكم. على ذيك اليوم نقولوا باللي حنا هذه القائمة كما يقول لك عندنا ثقة في جمال بالماضي، ماشي في الاتحادية، عندنا ثقة في جمال بالماضي. كما يقول لك حنا نحوسوا على الاعلام تاعنا، اعلامنا نروحوا انا نحوس على coupe du monde وما coupe d'Afrique، رانا متاهلينها. coupe d'Afrique عندنا 6 points، 2 matchs 6 points، نقلبوا زيمبابوي ناكلوهم ونطلقوهم aller-retour وصايك، وحنا كاليفينا 12 نقطة، رانا مكاليفين. بصح انا ما نكذبش عليكم، انا نحوس على ال coupe du monde خويا، نحوس coupe du monde، هذا اللي نحوسوا عليه. انا ما coupe d'Afrique، انا تجي coupe d'Afrique ونلعبوها ونجيبوها ولا نوصلوا demi-finale ولا finale. شو هي تلعب على الادوار المتقدمة بزاف عليك، تلعب demi-finale finale مليحة. بصح coupe du monde خويا، انا coupe du monde اخدموا لنا على coupe du monde. انا نبغي جمال بالماضي يا خويا خدم لي على coupe du monde، رانا ساكتين على جال coupe du monde. هذه رانا ساكتين على جا coupe du monde، اخدمونا على coupe du monde، وانتم الصحافة سكتوا علينا، بركاونا من هذه bla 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 تاعكم هذه، بركاونا منها. هذه هي.